بعضهم يقول كلامك أستاذ محمد التاجر لا يودي ولا يجيب، ودك في فيلم جديد. طيب قبل أن تعلق على هذه النقطة، أيضا هناك تساؤل في هذا الإطار، لأن وزارة الداخلية تقول أنها لم تتلقى ولا شكوى من المتهم ناجي فتيل تفيد بتعرضه للتعذيب، مما يؤكد بأن كل ادعاءاته هي غير صحيحة عن تعذيبه في مركز في المعتقل يعني. فليعذرني شقيقي العزيز جواد عليه السلام ورحمة الله. في الواقع يعني نأسف الداخلية تركز على آثار التعذيب على ناجي فتيل، ولكنها لم تتصدى لنفي الفعل المشين الذي قامت به اتجاه معتقل آخر مع ناجي فتيل وهي السيدة ريحانة الموسوي. نعم. هل تعترف بأن هذا الفعل القبيح وقع من جلاوزتها؟ هي لا تنفيه، ولكنها تتحجج بأن ناجي فتيل ليس عليه آثار تعذيب وهو لم يقدم شكوى، وتقول بأن الطبيب أثبت أنه ليس عليه آثار. ناجي فتيل اتصلت وزارة الداخلية والنيابة العامة بمحاميه تستدعيه وتقول تعال سنحقق في شكوى التعذيب. يعني هي بنفسها أقرت بعد ضغوط خارجية من المنظمات الحقوقية التي ينتمي لها ناجي فتيل فتحت شكوى تعذيب حتى تخرج نتيجة بأنه لا يوجد آثار تعذيب. ناجي فتيل قدم شكوى، محمد السنجيس أنا بنفسي قدمت شكوى عنه، قدمت شكوى عن ريحانة، ولكن لم يحرك ساكنا في الأجهزة الأمنية ولا القضائية للتحقيق في هذه الشكاوى. توجد المئات من الشكاوى موجودة عند لجنة التحقيق الخاصة في النيابة العامة، ولكنها لم تصل أي شكوى. يعني وقعت في التناقض وزارة الداخلية التي خرجت بالبراءة وقعها رئيس مجلس الوزراء لأن القانون لا يطبق عن هؤلاء. عن ماذا يتكلمون؟ كلامي لا يودي ولا يجيب. شكرا عزيزي لمن قال هذا، ولكنني مستمر في فضح هذه الانتهاكات، في فضح هذه التجاوزات. هو لم يجاوز قلوبهم، ونعلم بأن قلوبهم قد طبع عليها، ولكنه يجاوز المدى ويصل إلى مكان في العالم وهو يعلم. طيب أستاذ محمد التاجر، يعني أنت تؤكد لنا بأن السيد ناجي فتيل ريحانة الموسوي تعرض للتعذيب، وزارة الداخلية وقعت في تصريحها من خلال تصريحها بتناقض كبير. من ضمن التعليقات قبل أن ننتقل إلى المنامة انضم إلينا الباحث السياسي سيد خالد برشيد، من ضمن التعليقات التي تقول زين تعرية ريحانة بعد مو صحيح، ليش ركزتون على ناجي فتيل وريحانة طنشتوها؟ سيد خالد برشيد، البحرين كانت ولا تزال وستظل بلد النظام، بلد القانون، لا أحد فيها فوقه، لا سيادة لأحد عليه. هناك سؤال مطروح، واقع الحال في المملكة يظهر بأن جميع المواطنين البحرينيين بمختلف انتماءاتهم السياسية متساوين فعلا أمام القانون في المملكة؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة إلى كلام الأستاذ أحمد التاجر قبل قليل بأنه ادعى بأن سمو رئيس الوزراء قال بأننا فوق القانون وأن العائلة الحاكمة فوق القانون، طبعا هذا الكلام فيه من الكذب الشيء الكثير. سمو رئيس الوزراء قال للسيد مبارك بن حويل بأنك ابن هذا الوطن وما يجري عليك سيجري علينا. سمو رئيس الوزراء لم يعفيه من المساءلة القانونية، ولو كان بيد سمو رئيس الوزراء أن يعفيها من المساءلة القانونية لألغى هذه القضية ولألغى هذه المحاكمة. هذا رقم واحد. بالنسبة إلى موضوع القضية التي أخذت جدلا واسعا بالنسبة إلى ريحانة الموسوي، طبعا هؤلاء يستخدمون معاناة الأشخاص كمادة للاستهلاك الإعلامي. أنا هنا أطرح سؤال إلى الأستاذ محمد التاجر وإلى الأستاذ جواد فيروز. السيدة التي تسمى فاطمة، السيدة الشيعية التي تم الاعتداء عليها في منطقة سلماباد، لماذا لم تدن الوفاق والجمعيات المعارضة هذا الفعل الذي تعرضت له هذه السيدة البحرينية في منطقة سلماباد؟ لماذا لم يدعموها إعلاميا؟ لماذا لم يطالبوا بمحاكمة من اعتدى عليها؟ لماذا؟ زين، خلينا نحول التساؤل إلى السيد جواد فيروز والأستاذ محمد التاجر. تفضل سيد جواد فيروز في لندن.
عجيب أمر هذا التساؤل. هل نبرر إجرام وانتهاك نظام باتجاه شعبه وباتجاه من يعتقل ويعذب وينتهك ويتم اعتداء عليه جنسيا بأشخاص لا نعرفهم من بقاموا بإساءة أو لم يقوموا بإساءة لأفراد؟ هذا الأمر خطأ، ونحن ندين اعتداء على أي مواطن، وكان من المفترض أن يتم اتخاذ إجراءات قانونية إذا ثبت هناك اعتداء على أي مواطن كان. وجملة وتفصيلا نحن نقول للعالم لا نرضى باعتداء على أي مواطن أينما كان. نعم. ولكن لا توجد هناك أي مقارنة بين نظام يستطيع أن يملك نعم. وهو لديه الصلاحية ويستطيع أن يحاكم الذين أجرموا ويجرمون يوميا بحق الشعب من خلال هذا النوع من الهروب من المسؤولية. وإلا بالله عليك من الذين قاموا بالتعذيب ومن الجلادين حكموا حتى الآن؟ أنا شخصيا كقضيتي الشخصية على سبيل المثال لم يتم إنصافي في ذلك. التاجر لم يتم إنصافه. كل ضحايا من الرموز الذين تم تعريضهم للتعذيب بما في ذلك الأطباء والآخرين لم يتم محاكمة لا جلاد واحد حتى هذه اللحظة. لا توجد هناك مقارنة. سيد خالد بورشيد، لا أدري إن كان أقنعك هذا الجواب من السيد جواد فيروز. يعني لا يوجد لحد الآن بحسب تعبيره جلاد تم محاكمته، يعني حتى أنه بالنسبة للشرطة بقضية صقر أو فخراوي كان هناك تخفيف بحق المرتكبين لهذا الجرم. سيد خالد بورشيد. أولا أستاذ الكريمة، كلام الأستاذ جواد فيروز يعني مأخوذ خير كما يقولون. هم لن يدينوا هذه الواقعة أثناء حدوثها، ولكن عندما ظهر هنا على شاشة التلفاز وحتى يبرر طائفيتهم وانحيازهم إلى فئة دون الأخرى قال بأننا ندين حوادث الاعتداء. سيدي قال لا يوجد مقارنة بين الجرمين. لحظة أنا لا أقارن يا سيدتي العزيزة، ولكن هو فقط يريد أن يضع الحكومة في موقف إدانة، ولا يريد أن يضع سياسة المعارضة في موقف إدانة، لأنه إذا أدان حادثة الاعتداء على الأخت فاطمة فإنه يضع المعارضة في موقف إحراج، لأن المعارضة تدين فقط ما يحدث من الحكومة ولا تدين ما يحدث من رموز أو عناصر الإرهاب التي تعيش البلد فسادا بشكل يومي. أنا عندي نقطة لازم أطرحها الآن أستاذتي الكريمة إذا تسمحين لي بمجال بسيط. طبعا هؤلاء يعني أظهروا الفيلم كما يقولون قبل أن تحدث المحاكمات، وقالوا بأن السيدة ريحان الموسوي تعرضت إلى حادثة تحرش جنسي وإلى ما شابه ذلك. أنا أطرح سؤال على الأستاذ محمد التاجر وعلى الأستاذ جواد فيروز. تفضل. كيف عرفتم بأنها تعرضت للتحرش الجنسي وهي في نفس الوقت كما تدعون لا يسمح لها بأن تتصل بأهلها ولم يسمح لها بأن تعين لها محامي؟ لنسمع الجواب. أستاذ جواد أستاذ محمد التاجر تفضل. قبل أن يسأل هذا السؤال كنت سأقدم الدليل على صدق كلامها. أولا حسب بروتوكول اسطنبول وحسب كل طرق وإجراءات التوثيق في التعذيب، فإن من أهم المبادئ التي يستند عليها الحقوقي الموثق لضحية التعذيب هي إفادته ومدى تطابقها مع إفادات باقي الضحايا ممن كانوا معه في نفس المكان أو في نفس الوقت، وحسب مطابقتها ومقارنتها بالإفادات الأخرى. فإفادة السيدة ريحان تطابقت مع إفادات الباقين، وهي قالتها لنا في أكثر من مرة وأكثر من طريقة، لأننا حضرنا معها التحقيق الابتدائي والتحقيق في شكوى التعذيب، وعندما أعيد التحقيق وقالتها أمام النيابة. ودليل آخر، كان يوجد أحد الأشخاص المعتقلين على ذمة قضية أخرى في المكان الذي تم تعريتها فيه، وكان يسمعها تستصرخ أشباه الرجال: لا تعروني، حرام عليكم أمام رجال، لا تعروني. كيف يكذب هذه الحادثة؟ هل يستطيع تكذيب مئات الحوادث التي جرت للنساء منذ 11 فبراير حتى الآن؟
حوادث الاعتقال والسرقة وسجن النساء في بلد يدعي الإسلام، حوادث هدم المساجد، ماذا من حرمات لم تنتهك، وهم ما زالوا يدافعون عن ظلم، عن فساد. يعني هناك دليل دامغ بحسب وجهة نظرك على ما تعرضت له السيدة ريحان الموسوي. لدي فاصل إخباري قصير ونعود. مشاهدينا ابقوا معنا. والتحية لكم من جديد مشاهدينا. إذن متواصلين في تغطيتنا من قناة العالم لهذا اليوم لأحداث الملف البحريني. أرحب من جديد بضيوفنا من المنامة أستاذ محمد التاجر سيد خالد بورشيد، ومن لندن سيد جواد فيروز. مع الترحيب بكم جميعا. في المحور الثاني أكمل مع سيد جواد فيروز، ولكن قبل أخذ بعض التعليقات التي تردنا الآن نقولها بكل صراحة: من حلقت لحية جار له فليسكب الماء على لحيته، فسكوتك على ما ارتكب بحق ريحانة سيأتي بالدور على نسائك لاحقا لا قدر الله. أيضا هناك تعليق يقول: لم يكتفي جلاوزة النظام البحريني بتعذيب ريحانة، بل جاوزوا كل القيم الإنسانية والدينية والأخلاقية حين قاموا بتعريتها. ريحانة إحدى المعتقلات في سجون الخليفية، وما جرى عليها هو صورة مصغرة لما يجري على عشرات المعتقلات وآلاف المعتقلين. سيد جواد فيروز، لنكمل في السياق عنه الذي أشار له سيد خالد بورشيد قبل الفاصل بأنه لا يوجد دليل واضح ودامغ على مسألة تعرض ريحان الموسوي من هذه المعاملة الغير الأخلاقية. بداية أريد أن أشير بأن المعارضة أدانت العنف، والمعارضة متمسكة بالسلمية، والمعارضة قدمت وثيقة إعلان مبادئ لا عنف، وأكدت في كثير من المحطات بأنها تدين العنف. وبعض الحوادث التي حصلت في البحرين حتى عندما هناك حتى شبهة في هذا الحدث، بصفة عامة المعارضة موقفها واضح بأنها تدين العنف مهما كان الطرف الذي يؤدي إلى هذا العنف أو يحاول أن يؤجج وضع العنف. ولكن السؤال: أين موقف النظام من العنف؟ نحن نريد أن نستشهد بمواقف المنظمات الحقوقية المحايدة، فهي تؤكد في كل تقاريرها وآخر تقاريرها قبل أسابيع قليلة بأن النظام يمارس العنف، وأن النظام ينتهك حقوق المواطنين، وأن النظام يمارس التعذيب. هذا حديث وكلام أمنستي انترناشونال، هيومن رايتس ووتش، فرونت لاين، وبقية المنظمات الحقوقية المحايدة يقولون بهذا الكلام. هذا المسألة لا يوجد هناك أي لبس فيه. وأؤكد بأن منهج التعذيب في البحرين منهج ممنهج وليس تصرفات فردية. أما بخصوص تعدي على النساء في المعتقل، فهناك شواهد ودلائل كثيرة جدا موثقة لدى منظمات الحقوقية في البحرين، ومنها كذلك عند الوفاق، ولدينا التفاصيل من تم اعتداء عليهن. وكثير من العوائل لا يرغبون التصريح بتفاصيل هذه التفاصيل حفاظا على كرامتهن، ولكن أنا شخصيا مطلع على كثير من الحالات، وفي هناك حالات قريبة جدا جدا أعرفها على ذلك. لا يوجد هناك أي لبس في أن النظام يمارس هذا النوع. لماذا؟ ليس من أجل انتزاع الاعتراف. النظام بدأ يمارس التعذيب من أجل انتهاك كرامة المواطن، من أجل تحقيره، من أجل انتقام والتشفي. وهنا السؤال: هل دولة تمارس هذا النوع من انتهاكات بحق شعبه كما يمارس نظام البحرين؟ في كل الأحوال هناك تعليق يرد الآن: تحية عميقة للمرأة البحرينية، لم نجد في أي انتفاضة مثل هذه المرأة المناضلة والصابرة. قبل أن أنتقل السيد خالد بورشيد في المنامة، معي متصل من السعودية السيد خالد، تفضل. مساء النور، أهلا. عليك يا أستاذة أن تكوني ديمقراطية، فعندما تقرأين التعليقات في الفيسبوك اقرأي من جميع الأطراف طيب لكي تكون المعادلة صحيحة، ولا تنتقي وتختاري ما يصلح لك. هذه نقطة. لا تملي علي سيد خالد، سأقطع الاتصال. لا تملي علي ما يعني كيف أدير عملي هنا. تفضل، عبر عن رأيك وبكل موضوعية، ولكن لا تعطينا إملاءات لو سمحت. تفضل، عليك الدخول على صفحتنا على الفيسبوك وترى التعليقات. تفضل، وقتنا ضيق. تفضل.
هل أنت تلفزيون رسمي؟ هذه ديمقراطية، هذه قناة تقولون إنها حرة. هذه نقطة. النقطة الثانية، أنتم دائما سبق إذا كانت تتكلمون عن النتيجة وتتركون السبب. نعم. خلي نسلم جدلا أنه حصل تعذيب. طيب هل البحرين حكرا جميع دول العالم المعتقلات والسجون لا تؤتي حلال الشوكولاتة، وإنما يحصل فيها أحيانا أشياء. وشكرا. يعني لا أدري، هذا تساؤل، هل هذا منطق يطرحه سيد خالد من المملكة السعودية؟ قبل أن أنتقل للسيد خالد بورشيد، أيضا من ضمن التعليقات التي لا ننتقيها يا سيد خالد من المملكة السعودية، عليك الدخول إلى صفحتنا على الفيسبوك والتأكد. ما تعرضت له ريحان الموسوي هو جزء من التجرد الإنساني للنظام البحريني الفاسد، فهذا ما عرفه العامة عنهم ولربما ما خفي كان أعظم. سيد خالد بورشيد، ما ردك على ما تفضل به السيد جواد فيروز أستاذ محمد التاجر في هذا الإطار؟ لا يوجد موقف حقيقي من النظام في مملكة البحرين من العنف الحاصل على الأرض، ما رأيك؟ جيد. ابتداء الأستاذ محمد التاجر والأستاذ جواد فيروز لم يجيب على السؤال الذي أنا طرحته قبل قليل، ولعلي أعيد السؤال وأترك إجابته بحثا مفتوحا إليهم هما الاثنين. كيف علمتم بواقعة الاعتداء والتحرش الجنسي على ريحان الموسوي في حين تدعون بأن النظام لم يسمح بأن تلتقي ذويها أو لم يسمح لها بأن تجري اتصالا هاتفيا؟ هذا رقم واحد. طيب. رقم اثنين، طبعا بالنسبة إلى موضوع العنف والوفاق تدين العنف والمعارضة تدين العنف، يعني سبق وأن قلت في الحلقة الماضية بأن العنف التي تدينه الوفاق هو عنف شكلي، عنف أو إدانة ورقية فقط، ولكن من هو قريب على أرض الواقع ومن هو قريب من الساحة البحرينية يجد بأن المعارضة أو ما تسمي نفسها بمعارضة هي التي تقوم بتأجيج الصراع الطائفي، وهي التي تقوم بضخ المزيد من العنف لاستنزاف مقدرات ومكتسبات هذا البلد. أنا أطرح سؤالي للأستاذ جواد فيروز، بما أنه هو من فتح قضية الإدانة، لماذا الوفاق والجمعيات المعارضة لم تدن حرق الإطارات بشكل يومي في الشارع؟ أليس هذا انتهاكا لحقوق؟ طيب سيد خالد بورشيد، هناك من يقول الآن بس يا سيد خالد، هناك من يقول لك كلامك قوي ودنا نصدقك، بس جد قوي، بس ودنا نصدقك يا سيد خالد بورشيد. والله يا أستاذ الكريم، يعني أنا أطرح ما يملي عليه ضميري، وحق التصديق من التكذيب متروك إلى المستمع. طيب لماذا الوفاق لم تدن الانتهاكات التي تحصل يوميا في الشوارع؟ لماذا لم تدن عمليات التفجير التي تحصل بشكل مستمر في مناطق مختلفة من مملكة البحرين والتي ذهب ضحاياها مواطنين ووافدين؟ لماذا لم يدينوا تفجير الأكر؟ لماذا لم يدينوا التفجيرات التي تحصل بشكل مستمر في البنوك وفي الصرافات الآلية؟ أين هم هؤلاء من الإدانة؟ لماذا فقط يريدون أن يحرجوا النظام وأن يدينوا النظام وأن يتكسبوا سياسيا من وراء إدانة النظام؟ جيد، لنحول هذه التساؤلات أصبحت كثيرة. أستاذ محمد التاجر، التعليق على ما أشار السيد خالد بورشيد، يبدو أن الأدلة التي قلتها لنا لم تقنعه، يعني لم تجب على تساؤله وتعطيه إجابة شافية. تفضل. يبدو بأن هذا الباحث لا يبحث. فبالعودة إلى تقرير لجنة تقصي الحقائق، لقد وثقت هذه اللجنة بأن رجال الأمن والجيش ورجال الأمن الوطني ورجال كذلك الحرس الوطني كانوا يقومون بعمليات دهم للمنازل بهدف اعتقال الأفراد وترويع أهاليهم دون أن يسمحوا للنساء بتغطية أنفسهم. نعم. هذا من ناحية. نعم. سبق وضحنا بأن ما تعرضت له ريحانة تعرض له الأطباء، تعرض له عبد الهادي الخواجة عندما حاولوا اغتصابه، تعرض له برويز عندما حاولوا اغتصابه، هتكوا حرمة الشيخ المحروس في عام 2010، هتكوا حرمة الشيخ محمد حبيب المقداد في عام 2011 و2010 أيضا نود أن نبين بأننا لم
نحدد بأن الأهالي قد زارت ريحانة أكثر من مرة. نعم. وإننا أخذنا إفادتها منها نحن المحامين. طيب. نحن المحامين، هل يسمع؟ وكذلك شاهد عيان كان موجودا في ذاك المكان الذي عريت فيه وكان يسمعها تصرخ. نعم، لقد يعني أشرت إلى ذلك منذ قليل. أستاذ محمد التاجر، في مسار محاكمة 14 من فبراير، الذين هو عنف السلطة، كيف يقارن بين عنف النظام وعنف الأفراد؟ لا توجد مقارنة. لا توجد مقارنة. طيب هذا التساؤل سأحوله إلى السيد جواد فيروز. أنت كنت متواجد في محاكمة أكثر من 3004. طيب نعم. أستاذ محمد التاجر، أنت كنت متواجد في محاكمة ما سموه خلية 14 من فبراير. هل نفهم الآن أن وجودكم كمحامين بحرينيين داخل قاعة المحكمة كان يعني كمجرد شهود وليظهر النظام أنه التزم بتوفير محامين للمتهمين، يعني شكل من دون غير مضمون؟ نعم، نحن هذا ما نشعر به، لأن تواجدنا خلال المحاكمات التي تحدث منذ 14 فبراير حتى الآن هو شهود على محاكمات لا تتوافر فيها أدنى متطلبات المحاكمة العادلة. نعم. نحن نحضر ليقال بأنه حضر محامي مع المتهم أثناء فترة المحكمة وقت الدفاع، مع بأن المحامي يفترض حسب قانون الإجراءات الجنائية وحسب دستور دولة البحرين أن يتواجد مع المعتقل بمجرد اعتقاله، والحال بأن النيابة رفضت أن نزور ريحانة ورفضت أن تأتي لتوكل لنا، ورفضت أن نحضر مع محمد السنديس، رفضت أن نحضر مع حميد الصافي، رفضت أن نحضر مع العديد من المعتقلين في هذه الدعوة والمئات والآلاف من الدعاوى الأخرى. قبل أن أنتقل إلى لندن، سيد خالد بورشيد سريعا لو سمحت، أقنعتك الأدلة التي ساقها لنا أستاذ محمد التاجر بخصوص تعذيب ريحانة الموسوي؟ أستاذ الكريم، أعتقد بأن سؤالي واضحا، وهم ادعوا على وسائل الإعلام أو وسائل التواصل الاجتماعي بأنها تعرضت للاغتصاب وللتحرش الجنسي، في حين هم قالوا بأنها لم يسمح لها أن تجري اتصالا هاتفيا ولا أن تعين يعني لازلنا ندور في الحلقة المفرغة عنها، ولا يسمح لها أن يزورها أحد من أقربائها. يعني هذا كذب يا أستاذ محمد التاجر. يعني أنت محامي، المفروض يعني أن تؤتي بدلائل قطعية الثبوت، لا تقبل القسمة على اثنين. هذه الحجج والدلائل التي أنت سردتها قبل قليل هي حجة عليك، لا حجة على النظام ولا حجة علينا. ما رأيك يا أستاذ محمد سريعا؟ سيد جواد، أستاذ محمد أريد أن أنتقل للسيد جواد فيروز. ما رأيك أستاذ محمد؟ لم يقتنع. في الواقع عندما نتحدث يجب أن يكون هناك شخص مجرد من كل حكم مسبق ويكون واعيا لما يقال ويقبل الحقائق في حالتها. لا نقول الحقائق المجردة ولكن الحقائق الموثقة. نحن نتحدث عن سلوك أجهزة أمنية. أين هو التوثيق يا أستاذي الكريم؟ أين هو التوثيق؟ أنت فقط طرحت دليل كلامي، أين هو التوثيق يا سيد؟ التوثيق وثقته كافة المنظمات الحقوقية، لم يوثقه محمد. أنا أتكلم عن حادثة ريحانة الموسوي، أين التوثيق؟ طيب لكي لا يتحول النقاش بينكما فقط، سيد جواد، أستاذ محمد التاجر، سيد خالد بورشيد، سيد جواد فيروز، يعني يبدو أن ضيفي أيضا من المنامة أستاذ محمد يعني يبدو واضح أن السيد خالد بورشيد لم يقتنع بما تفضلت به، أو كما يقول لي البعض الآن لا يريد السيد خالد بورشيد أن يقتنع بالحقيقة. سيد جواد فيروز، في ظل ما دعا الأمين العام لجمعية الوفاق البحرينية أنكم كجمعية وفاق تتدارسون خطوات للرد على ما سميتموه جريمة قذرة بحق المعتقلة ريحانة الموسوي، دعت جمعية المعارضة أيضا إلى تشكيل لجنة تحقيق محايدة، برأيك النظام هل سيستجيب لهذه الدعوة؟ يعني هل كان في السابق استجاب حتى جددتم وتدعون دائما إلى لجنة تحقيق محايدة في هذه القضايا تحديدا؟ يعني أكرر أقول لست متحدثا باسم الوفاق، والأخوة في الداخل هم الذين
يعني يحددون مواقفهم وخطواتهم القادمة، ولكن نحن لا نعتقد بأن في وضع الحالي النظام يريد أن يصلح نفسه أو جاد في أي مشروع إصلاحي. النظام يريد أن يمعن في انتهاكاته، وأن يصر بأن يبيد شعب بأكمله، وأن ينتهج نهجا قمعيا، وهذا الذي نتلمسه يوميا. النظام يريد أن يرضخ الجميع ويقول للجميع أو تقبلوا بما أفرضوا عليكم أو اقبلوا بما يتم مواجهتكم من هذا النوع من الانتهاكات والعقوبات. ولكن السؤال، أيوجد نظاما في العالم يمارس التمييز، يمارس التجنيس، يمارس التعذيب، يدعو جيشا أجنبيا لاحتلال البلد والدخول في البلد، يحاول أن يهيمن على كل مقدرات البلد، يحاول أن يسحب الجنسية من مواطنين شرفاء؟ أيوجد نظام مثل نظام البحرين مجتمع كل هذه الصفات؟ نعم، هناك أنظمة ديكتاتورية، هناك أنظمة مستبدة في العالم، ولكن لديها صفة من هذه الصفات. أنا في اعتقاد النظام البحريني هو النظام الوحيد الذي في العالم الذي يتصف بهذه الصفات مجتمعة. لذلك الشعب البحرين سيتمرد في 14 أغسطس، وكما قال أمين العام سيتمرد ما بعد ذلك وبعد ذلك. وهذا الأمر محتوم، ما دام هناك الظلم هناك مواجهة، ما دام هناك إقصاء لمكون رئيسي في المجتمع سيتم هناك التحريك الشارع مجددا. لا يستقر البلد إلا من خلال العدالة الاجتماعية، من خلال تحقيق العدالة، من خلال أن الشعب يكون مصدر السلطات، ومن غير ذلك سنظر في هذه الحالة على بعد سنوات وسنوات. طرح عليك هذا التساؤل، لماذا لا يوجد إدانة واضحة من قبلكم كجمعيات معارضة لما سماه العنف في الشارع، هذه الممارسات من خلال حرق الإطارات، حاويات القمامة وغير ذلك؟ لدينا الشجاعة أن ندين كل أعمال العنف، كما أن الجمعيات السياسية المعارضة أدانت الاعتداء على الصرافات الآلية، أدانت كذلك حتى قتل رجال الأمن، أدانت المعارضة بكل وضوح، ونكرر هذه الإدانة. نحن ضد أي عمل عنف في الشارع جملة وتفصيلا، ولكن السؤال، من الذي يستخدم الشوزن؟ من الذي يستخدم الغازات القاتلة يوميا؟ من الذي يمارس التعذيب؟ من الذي يقتل المواطنين في الشارع برصاص حي؟ من الذي يمارس التمييز؟ أليس النظام؟ فليدين صاحبنا رفيقنا مواطن خالد بورشيد هذه الإدانات من قبل النظام. لم أسمع منا حتى الآن كلمة إدانة للنظام. نحن نقول أي عمل عنف مدان، خليه لا يدين النظام إذا كان بالفعل يسعى بأن يكون محايدا كما مدان. أيضا التعليقات قبل أن أنتقل إلى سيد خالد بورشيد. الحين قطعوا بس قناة العالم وشوشوا على عودتها، لكنها رجعت، ومنصورين بإذن الله هي قناة الحق، قناة العالم. سيد خالد بورشيد، هناك من يتواصل معنا ويقول: سيد خالد بورشيد، أنت لا تصدق ما جرى على ريحان الموسوي من تعذيب ومعاملة لا أخلاقية، فماذا تقول فيما حدث مع المعتقل ناجي فتيل؟ هل كان هناك بقع أو خطوط آيس كريم أو شوكولا على ظهر ناجي فتيل؟ جيد. أولا خلينا أرد على تساؤلات الأستاذ جواد فيروز، بما أنه طرح علي أسئلة. تفضل. إذا من اللازم أن أجيب على هذه الأسئلة. قال بأن الحكومة أو هل توجد هناك حكومة تمارس سياسة الإقصاء وسياسة التمييز وسياسة التجنيد؟ أولا يا أستاذ جواد فيروز، يعني جمعية الوفاق استقالت من مجلس النواب، وهي تمثل تمثيل، وهي تمتلك تمثيل نيابي في البلد. أين هو الإقصاء؟ الأطباء تمردوا وخانوا شرف الوظيفة وهم أطباء. المعلمون طالبوا بالعصيان المدني وهم معلمون. أين هو الإقصاء يا أستاذي الكريم؟ وهؤلاء كلهم يعبرون عن طائفة كبيرة جدا في البلد. هذا رقم واحد. أما بالنسبة إلى التجنيس يا أستاذ كريم جواد، فأتمنى أن تكون أنت آخر شخص يتكلم عن التجنيس، لأنك حصلت على الجنسية البحرينية في سنة 1996. ممتاز. فإذا أنت معترض على هذا غير صحيح. هؤلاء فاعترض على تجنيس نفسك. لو سمحت خلينا أكمل.
اولا اعترض على تجنيس الايرانيين في البحرين. راجع معلوماتك استاذي، انا بحريني منذ ولادتي. معلوماتك خاطئه. تقريبا 5000 عائله. ممتاز. واعترض على تجنيس اي ثقافي في الخمسينات، ثم تعال تكلم عن التجنيس. نعم. طيب. لمعلوماتك فقط، انا ولدت وانا بحريني واملك جوازا بحرينيا منذ الولاده. الذين خدعوك والذين بثوا إشاعة كاذبة وخدعوا العالم بهذه الأكذوبة، أنا بحريني من أب وأم بحرينيين، أملك الجواز البحريني منذ الولادة. 96. ممتاز. هذا كذب. ارجع إلى سجلات، أبدا ارجع إلى سجلات وزارة الداخلية وهجرة والجوازات. أنا ولدت وأنا بحريني، أنا ولدت ووالدي بحريني ووالدتي بحرينية. ارجع إلى اسمك يبين ما هو انتمائك، ما هو أصلك. اسمك جواد فيروز، يعني من أصول إيرانية. أنت مجند في هذا نعم لا أخفي ذلك. نعم لا أخفي ذلك. كما هناك، لا نريد أن ندخل في موضوع غير موضوع كما هناك من أصول سعودية، كما هناك من أصول قطرية. نعم أنا من أصول إيرانية، ولكن ولدت وأنا بحريني ولي شرف في ذلك. دخلنا يعني في نقطة بالمرتزق بالمجند وأطالب بترحيلك من البلاد. هل تقبل بذلك يا أستاذي الكريم؟ ماذا عمل النظام الآن؟ ألم يسحب جنسيتي وجنسية أمثالي وأنا نائب منتخب، ولدي المشروعية ولدي تمثيل من الناس أكثر ما هو لدى كثير من شخصيات النظام. لدي من المشروعية، أنا أنتخب. طيب خرجنا عن الموضوع. أستاذ خالد برشيد، سيد جواد فيروز، سأنتقل إلى